السلام عليكم. نكملوا مازال على لو شابيتر لا droite دون لو بلون. اذا نهضروا على واحد الحاجه، لو فيكتور ديريكتور. لو فيكتور ديريكتور سي كوا لو فيكتور ديريكتور، يعني chaque droite dans le pont par exemple cette droite D عنده un vecteur directeur، عنده plusieurs، عنده une infinité de vecteurs directeurs. شنو هو ان فيكتور ديريكتور؟ ان فيكتور ديريكتور هو واحد المتجهه الموجهه للمستقيم. C'est un vecteur qui dirige la droite. C'est un vecteur qui est parallèle, qui a la même direction que la droite D. Par exemple, c'est un vecteur U, c'est un vecteur directeur. La direction, il a la même direction que la droite D. Il est parallèle. C'est un autre vecteur directeur. C'est un vecteur directeur. علاش parallèle معاه عنده نفس la direction que la droite D. يعني باينه من السميه ديال الفيكتور ديريكتور هي واحد المتجهه كتوجه المستقيم، غاده مع المستقيم، متوازيه معاه، ولا تقدر تكون مطابقه معاه، حيت التطابق هو حاله خاصه ديال التوازي. اذا مثلا نقدر ناخذ هذا الفيكتور هذا، c'est un vecteur directeur. C'est un vecteur directeur. C'est un vecteur directeur. Vecteur directeur. هذا واش عنده نفس la direction que la droite D. ما عندوش نفس la direction. هذا n'est pas un vecteur directeur. هذا n'est pas un vecteur directeur. يعني شنو هذا vecteur directeur؟ C'est un vecteur qui a la même direction que la droite D. يعني soit parallèle معاه soit confondu معاه. إذا هذا le vecteur directeur. Voilà. إذا نهضروا دابا على la représentation paramétrique. La représentation paramétrique يعني un P. La représentation paramétrique d'une droite. يعني كيفاش نلقاو يعني دابا اون دروات غادي نديفينيوه بدو شوز. نهضروا اول شيء هي لا ريبريزونطاسيون بارامتريك، عاد ثاني شيء نهضروا على ليكواسيون كارتيزيان، المعادله الديكارتيريه المستقيم، ولا التمثيل البارامتري للمستقيم. يعني تمثيل بارامتري جاي من بارامتر هي واحد العدد ينتمي الى مجموعه اخر. سي ان نومبر غير، علاش تسمى بارامتريك، ريبريزونطاسيون بارامتريك. اذا نهضروا على دو شوز، ريبريزونطاسيون بارامتريك ونهضروا على l'équation cartésienne d'une droite، حتى هي une deuxième chose ونهضروا عليها من بعد. إذا la représentation paramétrique d'une droite، إذا une droite باش ممكن نديفيني، ما يمكنش نديفيني بنقطة واحدة. إلا عطيتك نقطة في المستوى وقلت لك رسم لي مستقيم، واش ممكن واحد المستقيم محدد؟ واش ممكن ترسم مستقيم؟ ما كنظنش ممكن ترسم مستقيم. كاين اللي غادي يرسم هكا، يعني هو دايز من A، ولكن رسموا بهذه الطريقه، كاين اللي غادي يرسموا بهذه الطريقه، كاين اللي غادي يرسموا بهذه الطريقه. اذا واش ممكن ترسم مستقيم وحيد باسون باغ ا؟ اذا واش تمكنني هذا لو بوين، هذا لو سول بوين ا، واش ممكن يمكنني نرسم واحد المستقيم محدد؟ اذا لا. اذا عقل شنو خاصو يكون عندنا؟ خاصو تكون عندنا دو بوين، لا تروح لو بوين ا وتروح لو بوين تي وترسم لي مستقيم يمر من هاد النقطتين معا. إذا كاين حالة وحدة، ما كاينش بزاف ديال المستقيمات، كاين مستقيم وحيد. إذا هذا هو المستقيم. إذا باش نرسم مستقيم خاصني على الأقل جوج ديال النقط، دو بوين. يعني على الأقل خاصني دو بوين. يعني ان سول بوين ما يمكننيش نرسم مستقيم، ولكن دو بوين يمكنني نرسم واحد المستقيم. إذا باش نرسم اون دروات اون دوا افوار دو بوين، ولا تكون عندي ان بوين، مثلا ان بوين ا، وتكون عندي واحد فيكتور ديريكتور. يعني عطيتك هذا لو بوين ا وعطيتك لو فيكتور ديريكتور، عطيتك مثلا لو بوين يو، وترسم لي المستقيم المار من ا اي لو فيكتور ديريكتور ديالو هو لو فيكتور يو. اذا كاين مستقيم وحيد، ما كاينينش بزاف، هو لو فيكتور هو لا droite qui passe par a est parallèle avec u. غادي يكون داير بحال هكا. إذا هو لا droite D.
اذا حاله وحده يعني مستقيم واحد اللي ممكن ترسم اللي كيحقق هاد الشروط باسون باغ ا يمر من ا الى لو فيكتور u كوم فيكتور ديريكتور. اذا اش كتلاحظ باش نحدد مستقيم من بعد، باش نحددو مستقيم من بعد خاصنا نقطه ان بوين باسون باغ ال سو droit وخاصنا فيكتور ديريكتور، يعني دو شوز ان بوين au vecteur directeur, un point qui appartient à la droite et un vecteur directeur pour cette droite. إذا voilà, إذا دابا نحاولوا نلقاو la représentation paramétrique. إذا باش نكونوا tout court يعني نديروا لا ديمونستراسيون ديالها وفي الاخر ما غاديش نحتاجوا لا ديمونستراسيون ناخذوا غير الريزومي. إذا كان عندي واحد المستقيم دي وعنده باسون باغ ا اللي عندها باغ اكزومبل اكس ا y ا يعني مستقيم D passant par A et elle a le vecteur directeur U اللي عندنا par exemple comme coordonnée alpha beta. إذا هذا مستقيم محدد بنقطة يمر منها يعني الإحداثيات ولو فيكتور ديريكتور alpha beta. alors دابا نحددوا المستقيم نقسموا حنا هذا المستقيم. إذا هو المستقيم par exemple D هذا le point A D منه هذا le vecteur directeur D يساوي اللي باراليل معاه c'est un vecteur directeur U اللي عندها alpha beta comme coordonnée. alors دابا لا بغينا نمشيو نلقاو هاد لا ريبريزونطاسيون بارامتريك. اذا نحاولوا نلقاو اذا هنا ناخذ واحد لو بوين ان اللي عندها بصفه عامه اكس واحد لو بوين ان اكس كتنتمي لا droite. ان اكس appartient à la droite D. اش كتلاحظوا؟ كيدايرين المتجهات AN والمتجهة U. المتجهة الأولى AN والمتجهة U. واش ماشي كولينيير؟ كولينيير حيت متوازيين. إذا ألو AN et U sont collinéaires. Les mutagihats AN ou U sont collinéaires. Je vous dis la collinéarité. Pourquoi je connais deux vecteurs collinéaires? Si seulement si le déterminant du qui c'est 0. Et le déterminant ainsi, puisque AN et U sont collinéaires, alors le déterminant du joule, déterminant de AN U qui c'est 0. Donc je vais vous donner ولا سواء يكون باش يكونوا ا ان و يو باش يكونوا كولينيير سواء الديترمينون ديالهم كيساوي زيرو. غادي نشوفوها هنا باش نحددوا ليكواسيون كارتيزيان ولا كاين واحد الكوفيسيون ما بين هاد لي دو فيكتور كولينيير. يعني باغ اكزومبل هنا انسي il existe كاين واحد البارامتر il existe un paramètre réel واحد العدد ريال نسميه مثلا نعطيه شي سميه نعطيه تي بارامتر تي ريال تي كو ان شنو كتساوي ان؟ كتساوي هذا العدد تي مضروبه فيه. حنا شفنا دو فيكتور كولينيير. اذا كانوا دو فيكتور كولينيير اذا كاين واحد العدد ديال التناسب ما بين هاد لي دو فيكتور. يعني AN و U sont collinéaires. إذا AN كتساوي واحد العدد مضروبة فيه واحد العدد حقيقي U. إذا AN كيساوي عدد U فوا U. أوكي. إذا AN كتساوي T فوا U. T c'est un paramètre. هنا ملي جات représentation paramétrique. T appartient à R. إذا هنا AN égale T فوا U. إذا ممكن نديرو يعني متجهة كتساوي متجهة إذا وفقط إذا كان لابسيس كيساوي لابسيس ديال المتجهتين ولوردوني كيساوي لوردوني. إذا ممكن نقول هنا سيتادير وندير لابسيس ديال هادي هو إكس. شنو لابسيس ديال أن؟ لابسيس ديال أن هو إكس ناقص لابسيس دو أ. لابسيس دو أ هو إكس أ يساوي تي ونديرها U l'abscisse ديال U. شنو l'abscisse ديال U؟ اللي هو ألفا. كذلك دابا l'ordonnée دو ان يعني l'ordonnée ديال هاد الفيكتور
إذا l'ordonnée ديال n ناقص l'ordonnée de a. L'ordonnée de n c'est y moins l'ordonnée de a. L'ordonnée de a c'est y a. اللي كتساوي t في l'ordonnée de u. Le vecteur directeur, l'ordonnée de u c'est bêta. Voilà. Alors, ممكن نخلي x و y هنا كنقلبوا على x شحال كتساوي و y شحال كتساوي. إذا x كتساوي t alpha t مضروبة في alpha يعني t alpha نجيب ناقص x a نريجي تولي عندي زائد x a. كذلك y شنو كتساوي t بيتا ناقص y نجيب الجهة الأخرى تولي زائد y a. tel que t عبارة عن هذا ينتمي إلى c'est un paramètre qui appartient à R. Et donc voilà, c'est la représentation. C'est la représentation paramétrique. Ok. Donc كي كتكتب la représentation paramétrique كتلاحظوا x y تساوي واحد البارامتر t الفا بيتا يعني هذا البارامتر t فاش نضرب الفا بيتا. شوف هنا الفا بيتا هما شكون الفا بيتا هما ديال الفيكتور ديريكتور. لو فيكتور ديريكتور يعني t مضروبه في الفا هو لابسيس ديال لو فيكتور ديريكتور وبيتا هو لوردوني ديال لو فيكتور ديريكتور زائد x a y a. شنو x a و y a هما لي كوردوني ديال لو بوين a qui appartient à la droite d. OK. اذا هذه اللي غادي نعقلوا عليها ديال OK. إذا حنا ماشي ضروري نعقلوا على لا ديمونستراسيون. أهم شيء هو هاد الطريقة هاد لا ريبريزونطاسيون بارامتريك دون droite. OK. إذا ممكن دابا هنا نكتبوا كوم ريزومي. كوم ريزومي شنو عندنا؟ إلا كانت عندي واحد المستقيم دي يمر من لو بوين باسون بار لو بوين A لأن x a y a وعنده كوم فيكتور ديريكتور u لأن alpha bêta. Alors شنو هي لا ريبريزونطاسيون بارامتريك؟ On va droite d et إذا نيشان x égale y égale les coordonnées du vecteur directeur alpha bêta يعني alpha مضروبة في t bêta مضروبة في t زائد x a y a tel que t appartient à A. Voilà, c'est une propriété. إذا تعرفنا على la représentation paramétrique. OK. إذا par exemple, comme exemple, إذا بغينا نديرو exemple, إلا قلت مثلا واحد المستقيم دلتا passant par le point B اللي عندها 2 moins 3 وعندنا le vecteur directeur نسميوه أي حاجة le vecteur directeur V اللي عندها 1 demi 5. إذا باش نلقى la représentation paramétrique j'ai besoin d'un point et un vecteur directeur pour cette droite. إذا هو عندي delta passant par B et le vecteur directeur ديالو هو V. إذا شنو هي la représentation paramétrique? Très vite. إذا la représentation paramétrique x égale y égale كنبداو شكون هو اللي مضروب في البارامتر شكون هو اللي مضروب في هذاك البارامتر في هذاك العدد اللي كنحطوه تي ولا حطوا عطيه اي سميه حطوا تا الفا حطوا تا بيتا يعني هذاك البارامتر عطيه اي نوتاسيون ديالو اي ترميز ديالو عطيه. اذا حنا نسميوه تي باغ اكزومبل. اذا شكون هو اللي كيكون مضروب في تي في هذاك العدد تي البارامتر تي هما لي كوردوني ديال لو فيكتور ديريكتور. اذا 1 دومي تي 5 تي زائد دابا زائد ماشي ضرب زائد لي كوردوني هنا كيكونوا لي كوردوني ديال لو بوين. شنو هما لي كوردوني؟ لو بوين اللي كينتمي للدلتا هو بي. اذا عنده 2
moins 3. Tel que T appartient à F. Là, non, facile. Là, on a la représentation paramétrique. Mais ne sachez tel que le paramètre T, c'est un paramètre qui appartient à l'ensemble F. Okay. Il a dit T, il a dit alpha. سميه اللي بغيتي كتبقى تسميه سميتها اس سميه كا سميه سي ان بارامتر اهم شيء عارف لو تيب ديالو سي ان نومبر غير اذا هنا فيت في الا كانت عندك واحد المستقيم عندك لو بوين وعندك لو فيكتور ديريكتور فيت في كتحط لا ريبريزونطاسيون بارامتريك عرفناها منين جات درنا لا ديمونستراسيون اهم شيء ترتب الامور ديالك اكس ايغال العدد اللي مضروب في البارامتر الفا ولا تي ولا هكذا العدد اللي مضروب في البارامتر الاعداد اللي مضروبه في البارامتر هما الاوفسول والاورتوب ديال لو فيكتور ديريكتور زائد الاوفسول والاورتوب ديال لو بوين كي ابارتين على دوار ديال كونسير اوكي اذا سي ان اكزومبل انا مثلا بغينا هذه سي اون ريبريزونطاسيون بارامتريك الا بغينا ان بوين par exemple, la droite delta est définie par sa représentation paramétrique. Il y a un point qui appartient à la droite. Il y a un choix d'idée. Vous avez T. Alpha, مثلا. تختار واحد alpha. يعني pour alpha, c'est un réel. Alpha égale par exemple 1. وتحسب x وتحسب y. يعني x ديال هذاك لو بوين y ديال ذاك لو بوين اذا x كتساوي 1 على 2 فوا الفا اللي عطيتيها كتساوي 1 زائد 2 اذا هي 1 على 2 زائد 2 اللي كتساوي 5 على 1 وتحسب كذلك y 5 في 1 عطيتي الفا كتساوي 1 زائد ناقص 3 هي ناقص 3 5 في 1 هي 5 ناقص 3 هي 2 إذا حصلت على ان بوان سي ان بوان نسميه سي ان بوان سي اللي عنده اكس كتساوي 5 على 2 وعنده y كتساوي هاد لو بوان سي راه ابارتيان على droite دلتا يعني الا بغيتي تلقى ان بوان هادي سي اون اسيوس الا بغيتي تلقى ان بوان كي ابارتيان على droite دلتا وهاد لا droite دلتا ديفيني باغ سا ريبريزونطاسيون بارامتريك شنو تقدر دير؟ تمشي انت تعطي واحد القيمه ديال هذا البارامتر اشاك فوا تعطي القيمه للبارامتر ديالك تي ولا الفا على حسب شنو رمزتي ليه اشاك فوا تعطي قيمه لهذا الفا هذا شنو تحصل؟ تحصل على اكس وتحصل على y تحصل على ان بوين كي ابارتيان ا دلتا اوكي اذا فوالا غنشوفوا اشياء اخرى من بعد المهم دابا حنا تعرفنا على لا ريبريزونطاسيون بارامتريك إذا شوفوا exemple, il a dit exemple 1, donner un point et un vecteur directeur de la droite D. Attends la droite D. Attends la droite D définie par sa représentation paramétrique x égale 7t moins 1, y égale moins 4t plus 11 tel que t appartient à 1. عطانا هذا المستقيم هذا قال لك خرج ان بوين كي appartient à la droite D وخرجنا لو فيكتور ديريكتور. الكيسيون هي تري سامبل باش يشوف واش تعرف تقرا لا ريبريزونطاسيون بارامتريك واش فاهم لا ريبريزونطاسيون بارامتريك. اذا شنو قلنا حنا لو فيكتور ديريكتور عنده لي كوردوني ديالو هما اللي مضروبين في لو بارامتر لي كوردوني ديالو هما اللي مضروبين في لو بارامتر ديالك. إذا يعني 7t. إذا لو فيكتور ديريكتور واش كون سميتو باغ اكزومبل U ولا V ولا W ولا سميه اللي بغيتي. إذا U اللي عندها 7 كوم ابسيس 7 هي اللي مضروبة في T هنا وعندها كوم اوردوني عندها موان 4 هو اللي مضروب في T. إلا بغيت ان بوين شنو قلت لكم قبيله؟ إلا بغيتي ان بوين كتغومبلاسي كتعطي واحد القيمه لهذاك لو بارامتر. اذا لو بوين
un point qui appartient à B. عطيت تي اغلبيه غادي تعطي تي شنو؟ تي كتساوي زيرو. الا عطيتي تي كتساوي زيرو و تي كتساوي زيرو شحال هو اكس؟ ها هي 7 في زيرو هي زيرو موان زيرو. ها هي موان زيرو نيشان. و إيكغيك شحال؟ موان 4 في زيرو سي زيرو بلس 11 اذا سي 11. اذا هو لو بوان سميه لو بوان ا بي سميه لو بوان ا اللي عندها موان 1 11 ابارتيان ا. اذا حنا من هذا لو بارامتر خاصك تكون كتعرف تخرج لو فيكتور ديريكتور وتخرج ان بوان كي ابارتيان ا لا دروات دي. لو فيكتور ديريكتور لي كوردوني ديالو هما اللي مضروبين في لو بارامتر. و ان بوان الا بغيتي ان بوان بوان بعدا كاين تري كلار واحد لو بوان هو موان 11. هذا هو لو بوان ا اللي كنا كنديرو في لا ديفينيسيون. هذا هو لو بوان اللي كيابارتيان ا لا دروات موان 11 موان 11. الا بغيتي ان اوتر بوان عطيت تي اشاك فوا تعطي تي تحصل ان بوان. عطيت تي كتساوي جوج مثلا اكس كتساوي 7 بجوج 14 14 ناقص 1 هي 13. اذا هي 13 ناقص 4 بجوج هي ناقص 8 ناقص 8 زائد 11 هي 3. اذا هي 13 3. Un point qui a donc coordonnées 13 3. Un autre point qui appartient à la droite D. À chaque fois que tu remplaces le paramètre T, ça va un point qui appartient à la droite D. Dans l'exemple 2, l'exemple 2, on a deux points A et B. Il y a un A, il y a un 2, B, il y a moins 3. يعني لي دو بوان اللي حطيتوهم في لو ريبير ديالك لي دو بوان واش ممكن تصم واش ممكن يحددوا لي واحد المستقيم معين؟ نعم ممكن يحددوا لي واحد المستقيم معين. يعني جوج نقط ممكن نرسم مستقيم محدد. دابا بغينا نحاولوا نلقاو ليه شنو قالنا في لا كيسيون 1 دوني اون ريبريزونطاسيون بارامتريك دو لا دروات ا بي. يعني عطيني لا ريبريزونطاسيون بارامتريك ديال المستقيم الذي يمر من النقطتين ا و بي. باش نلقى لا ريبريزونطاسيون بارامتريك خاصني دو شوز ديما ديرها في بالك. باش نلقى لا ريبريزونطاسيون بارامتريك دو دروات خاصني دو شوز. خاصني un point qui appartient à la droite, un point. Ou خاصني un vecteur directeur. بالنسبة للا droite AB, droite qui passe par AB, par A et B, يعني A ou B. La droite AB, واش عندي un point qui appartient à la droite AB? Oui, ماشي عندي غير point, عندي deux points. عندي le point A appartient à la droite AB, عندي le point B appartient à la droite AB. يعني عندي ان بوان كي ابارتيان على دروات ا سوا ا سوا بي. خاصني دابا ان فيكتور ديريكتور. شنو هو لو فيكتور ديريكتور ديال لا دروات ا بي؟ لا دروات ا بي شنو هو لو فيكتور ديريكتور ديال لا دروات ا بي؟ الا قلت لي شنو هو لو فيكتور ديريكتور ديال لا دروات ا بي راه هو لو فيكتور ا بي. وهذا لو فيكتور نيت هذا لو فيكتور ا بي اللي هو كونفوندو مع المستقيم. هذا سي ان فيكتور ديريكتور. اذا نقدروا نديروا هكا ا بي اللي عندها بطبيعه الحال خاصني نمشي نحسب ليها ا بي اللي عندها اكس بي موان اكس ا واي بي موان واي ا. يعني ا بي بالقواعد السابقه كيفاش نحسب لي كوردوني ديال فيكتور. اذا ا بي اكس بي ناقص اكس ا يعني موان 3 موان 1 0 moins 2, il donne AB, et là, moins 3, moins 1, c'est moins 4, 0, moins 2, c'est moins 2. Il donne AB, ben là, AB est un vecteur directeur de la droite A. إذا باش حصلت على un vecteur directeur, هما les coordonnées ديالو moins 4, moins 2, c'est AB. وحصلت على وعندي ان بوان ديجا عندي ان بوان سواء نخدم بلو بوان ا سواء نخدم بلو بوان بي. علما ان اون دروات عنده اون انفينيتي دو ريبريزونطاسيون بارامتريك. يعني واحد لا دروات عنده بزاف ديال لي ريبريزونطاسيون بارامتريك. كل واحد كيفاش غادي يجاوب كل واحد كيفاش غادي يعطي هاد لا ريبريزونطاسيون بارامتريك. كاين اللي غادي يخدم بلو بوان ا كاين اللي غادي يخدم بلو بوان بي كاين اللي غادي يخدم بلو فيكتور ديريكتور ا بي كاين اللي غادي يخدم بلو فيكتور ديريكتور بي ا كاين اللي غادي يخدم بلو فيكتور ديريكتور جوج ا بي حيت جوج ا بي
حتى هي راه باراليل مع جوج ا بي كي دايره مع ا بي كولينيير ولا كانوا كولينيير اذا بجوج غادي يكونوا دي فيكتور ديريكتور ديال لا دروات ا بي لا دروات كامل ا اوكي يعني chaque droite عنده une infinité de vecteurs directeurs وعنده une infinité de points qui appartient à cette droite يعني كل واحد كيفاش غادي يختار هذاك لو بوين وهذاك لو فيكتور ديريكتور اللي غادي يكون به لا ريبريزونطاسيون بارامتريك هادشي علاش une droite عنده une infinité de représentations paramétriques دابا حنا باش غادي نخدموا عندنا لو فيكتور ديريكتور ا بي وعندنا لو بوين باغ اكزومبل نخدم لو بوين ا باغ اكزومبل ا اللي عندها 1 et 2 شنو هي لا ريبريزونطاسيون بارامتريك ديال المستقيم ا بي la représentation paramétrique de المستقيم AB إذا عندي x تساوي y تساوي les coordonnées ديال le vecteur directeur مضروبين في البارامتر هذاك البارامتر نسميه t إذا هما les coordonnées moins 4 t moins 2 t زائد les coordonnées ديال un point qui appartient à la droite ناخذ a اللي عندها 1 2 إذا 1 2 tel que t appartient à 1. Voilà, c'est la représentation paramétrique de la droite ديالنا. La droite AB. Vite fait. خاصك un point, خاصك le vecteur directeur. انت حطيتي la droite. خاصك هذاك le vecteur directeur يبان لك. مثلا هنا la droite AB باينه le vecteur directeur هو AB هو المتجهه AB نيت. حيت المتجهه AB راها باراليل معاه راه ماشي غير باراليل راها كونفوندو معاه. غاده معاه كتحدد المستقيم. إذا le vecteur directeur, on a fait comme définition, c'est un vecteur qui a la même direction que la droite. يعني ما معناها عندنا نفس la direction, soit parallèle معاه, soit ou confondu معاه. إذا voilà, إذا هي هذه déterminer. Question 2 في نفس l'exemple. Déterminer pour chaque cas. Déterminer si chacun des points suivants appartient ou non à la droite A. يعني واش E appartient à la droite AB. هاد E اللي عندها par exemple 0,2 comme coordonnée. واش appartient à cette droite. باش تكون appartient à cette droite شنو خاصو يكون؟ نمشي نغومبلاسي x ديال E اللي هي 0 نمشي نغومبلاسيها في x ونمشي نغومبلاسي الأورتوب جوج ديال هاد البوان نمشي نغومبلاسي في y ونخرج t من الفوق ونخرج t من التحت. إذا كانت نفس القيمة ديال t إذا appartient. إلا ما كانش نفس t alors on n'appartient pas. إذا دابا شنو غادي نمشيو نديرو؟ pour le point E اللي عندنا 0 2 نمشي نغومبلاسي هنا x باش نغومبلاسيه ب 0 إذا 0 égal moins 4 t plus 1 نجيب moins 4t نجيبها هنا إذا تولي 4t égale 1 إذا t كتساوي 1 sur 4 إذا السطر الأولاني خرج لي t كتساوي 1 sur 4 السطر الثاني نمشي نغومبلاسي y هاد المرة y غنغومبلاسيه ب 2 2 égale moins 2t plus 2 نجيب هاد moins 2t نجيب هاد g تولي عندي 2t نبدل الاشاره ديالها نخلي 2 هنا ونجيب 2 لهاد جي اذا ولات عندي 2 تي 2 موان 2 سي 0 اذا تي كتساوي 0 sur 2 اللي هي 0 اذا واش نفس القيمه ديال تي ماشي نفس القيمه ديال تي اذا هاد لو بوين او n'appartient pas à la droite A B كينتميش خاصني نعوض الاحداثيات ديال لو بوين او عوضتهم في لا ريبريزونطاسيون بارامتريك خاصها تخرج لي نفس القيمه ديال تي نفس البارامتر تي اذا pour le deuxième point B نفس الشيء الا فهمتي تعوض اكس باش نعوض اكس موان 1 اذا موان 1 نعوض اكس موان 1 ايغال موان 4 تي plus 1. J'ai moins 4t égale g, donc tous les 4t égale 1, moins 1, j'ai pas le dire pourquoi, c'est plus 1, c'est 4t égale 2, t égale 2 sur 4. Donc c'est oui 1 demi. Je vais نعوض دابا y في السطر الثاني y غنعوضها ب 1
1 égale moins 2t plus 2. moins 2t نجيبها للجهه الاخرى سي 2t نخرج t بحال شي معادله من الدرجه الاولى moins 2t نجيبها للجهه 2t 2 بقات في بلاصتها 1 نجيبها للجهه الاخرى moins 1 اذا 2t كتساوي 2 moins 1 سي 1 t égale 1 demi نفس القيمه t égale 1 demi t égale 1 demi اذا سي بون اذا هنا t appartient à la droite avec حيت خرجت لي نفس لو بارامتر اوكي نشوفوا لو ديرنيي بوين اللي هو E 9 6 غنعوض x par 9 إذا 9 égale moins 4t plus 1 j'ai moins 4t là j'ai donc 4t égale 1 moins 9 إذا 4t égale moins 8 t égale moins 8 sur 4 égale moins 2 donc غنعوض y 6 إذا 6 égale moins 2t plus 2. J'ai moins 2t là, j'ai 2t égale 2 moins 6. 2t égale 2 moins 6 c'est moins 4. t égale moins 4 sur 2 c'est moins 2. t égale moins 2, t égale moins 2. Les deux lignes خرجوا نفس القيمة ديال البارامتر. إذا c'est bon. إذا هنا E appartient à la droite AB. Voilà. إذا هكا نكونوا فهمنا شوية لا ريبريزونطاسيون بارامتريك. نتمنى تعاودوا هذا لا فيديو تري امبورطون بالنسبه لي انا علاش حيت لا ريبريزونطاسيون بارامتريك هي اهم شيء عندنا دو شوز المستقيم سواء يكون ديفيني بار لا ريبريزونطاسيون بارامتريك بحال هكا باش نلقى لا ريبريزونطاسيون بارامتريك خاصني ان بوين اي ان فيكتور ديريكتور ولا يكون ديفيني هذا المستقيم يكون ديفيني بار ليكواسيون كارتيزيان ديجا هضرنا على ليكواسيون كارتيزيان يعني المعادله ديكارتيين للمستقيم اللي كتكتب على شكل ا اكس بلس بي واي بلس سي ايكال 0 اوكي هذا غادي نشوفو كذلك ليكواسيون كارتيزيان في الفيديو اللي جاي مورا الفيديو هذا. السلام عليكم.